السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية؟ كاش تحضيرات لرمضان؟ J'espère bien تكملوا معايا هذا الفيديو. باغي نقول لكم على واحد الفرماج، c'est pas la peine تطيحوا فيه خطأي. Bon، كنت نخمل تلاقيت كتوبتي، يا حسراه على كتوبتي، ça fait 15 عندي هاد الكتوبه. عندكم كي راهم جدد، c'est des productions françaises، حاجة شابه روعه. كانوا des coffrets بهم les ramequins، ولينا toujours تشاركني، الله غالب غادي توالفوها. شوفوا les recettes لي فيه، بالك نولي ان شاء الله في رمضان كل خطره نصور لكم page، نديرها لكم شورت. كاين اللي يبغى يسيي هادو الصوالح. هذا راه عندي ça fait 15، قلت لكم c'est une production فيها coffret، كاين les crèmes brûlées فيهم deux ramequins، دوك نوريهم لكم، وفيهم un chalumeau. هذاك ال chalumeau، السلام عليكم ورحمة الله، ولدي غير شافه رخفه من cinquième étage، ما لقيناهش داوه، خاطش حاجة top. والله العظيم 12 عام ما جبدتهش، كي جبدته قاسه. المهم تحويطه، معليش. ولا livre، deuxième livre تاني production française، c'est des cakes تاني، فيه ماشي فيه un moule à cake صغير. كانوا غاويين les miniatures، ما كنتش حاسبه غادي لينا يا لينا. وكيما راكم تشوفوا هما les ramequins جايين غير صغار هكا قصار. والله لا حاجة top كاع. ان شاء الله ما يتهرسوليش وصاي، خاطر انايا direct طب يحطوها فيا، ما نطولش. وكما قلت لكم فضلا وليس امرا، ماذا بكم ديروا لنا j'aime، كملوا لنا الفيديو. معليش تفرجوا غير 3 دقائق اللي جاكم طويل، خلونا نطلعوا شوية ساعات المشاهده. جاتني صعيبة 3000 ساعه، نقول لكم الصح ما كنتش حاسبتها صعيبة كاع هكا. وها ولا ال moule à cake déjà راكم شايفينه، درت لكم خطره فيه تحلية. ولينا هي لا بغيت تجبد لي تزوجهم. حوجي حوجي، شوف شو كانت تحوس تديه لي. المهم هذا ال moule à cake فيه البلاع تاعه، زعما ما تقعدش محلوله. هذا تاني ان شاء الله نولي ندير لكم les recettes تاوعه. شياله هو ال vin، راكم تقراو من الفوقه بلي فيه يطيبوا بال vin. حنا نبدلوه، نستبدلوه ولا نستغناو عليه ولا نشوفوا à peu près la recette ونديرو كيفها. ما غاديش نديروها 100% parce que مطيبين وقيله بال cochon. انا والله ما قريتهم. اذا تامنوا على جال هادوك les ramequins كاع غواوني، كنت صغيرة وكاع كانوا يغووني نبغي نشريهم هكا، وكنت نجهز وكش، وكانت على بالي بلي داري وحدي، كوزينتي وحدي، كنت نشري زعما في الصوالح. ساعة ما يرفدش بزاف هذاك ال moule، كنت غير انا وياه كنا نديرو فيه هذاك البيض مخفوق هكا يطلع بالفرماج وبال thon. المهم لينا راهي باغية تهدر، هي ماهيش باغية تخلي ماماها هي اللي تهدر. راكم تشوفوا هنايا خادمين بالفناجيل تما، زعما ماشي مشروط يكون عندكم لي. المهم معليش دوك توالفوها لينا. انا لا غالب ما نجمش نوخر بنتي ونهضر، والله غالب ما بغاتش ترقد، والله غالب يا طالب هذا الهوا. انا OK نانا. وهنايا كما راكم تشوفوا غسلت هذه تاع les épices، شفتها راهي بدات تتصدى، راه كي سوات السعد. انا ننسى هاد الصوالح، لا غالب، الواحد ما يكذبش، ما نلعبهاش انايا parfaite، je suis pas parfaite. انا بنادم كيما الانسان العادي، بنادم ينسى، بنادم يكره حياته، يخلي صوالح خطره على خطره. معليش انا نشعبنو في شعبان يجيني انا رمضان، واه انا رمضان نعجبك في رمضان، واه نولي نخبط ونزروط وحد تقول الجن يكون مقضوب في سبع سماوات، وقيلا هذا انا فيها عفريت. في رمضان يعجبني النقا ويعجبني التسياق ويعجبني نغسل المواعين ونعاود ونبات سهرانه، وانا الرقاد انا من ننعس السلام عليكم، لو كان ما راه صاري نرقد. ولينا ما بغاتش تخليني نهضر، ما بغات، قالت لك انا نهضر. هاكي دودوده هاكي، شتو راهي باغية المايك. Bon هنايا راني نمسح فيها بال essuie-tout باش تنشف لي بالخف، خاطش l'essuie-tout يمص. Alors نكملو، هنايا راني نشف فيها كما راكم تشوفوا. ماذا بكم ما نقعدش غير نفكر فيكم ونعاود، ديروا لنا j'aime وضغطوا على زر الاشتراك وبارطاجوني، بارطاجوني يا عباد الله، بارطاجوني، خلوني نلحق 3000 ساعة. طاشة ولا 3000 ساعة يقولها غير الفم، راني عادة 45 ساعة ولا من شحال. المهم هنايا راني نرجع فيهم، صاي جبدت ال torchon. نشفت هذاك الزجاج ينشف خير. و les épices شفتهم راهم دايرين les packs، شفت plusieurs packs راهم دايرين تاع رمضان، هذوك اللي يجوا في ال sac وبلعينهم دايرين les épices لداخل وكاع. فيريفيت ولقيت هنايا عندنا وحدين دايرين واحد ال pack ب 100,000 ودايرين واحد ب 140,000 ودايرين وواحدين في centre-ville دايرين pack تاع 2800 280,000، المنزه راه داير تاع 95,000. انا je préfère نشري وحدي من عند العطار، نشوف شا خاصني، خاطر انا كاين بزاف les épices ما نستعملهمش، تسمى نشري غير اللي نسحقهم خير من اللي يقعدوا ينفلوا لي هنا. وهادو فناجين شريتهم البارح عجبوني، نشرب بهم فيهم قهوة، انا نبغي قهوة كحلة، ما فيهمش les sous-tasses malheureusement. البويدين نلقى لهم les sous-tasses بصح كحلين، الا كاش صحاب وهران شفتو وين كاين les sous-tasses كحلين قولوا لي وين نلقى les sous-tasses تاع الفناجين الصغار، خاطش normalement c'est introuvable. المهم كنت باغي نشري هذوك تاع 55,000 يجو شابين imprimés، ما لقيتش. رحت البيطا ما كانش، رحت والما نروح ما كانش، الله يحفظ ويستر. المهم وهذه عقده درتها لراجلي كانت تبان، هي قلت نبارطاجيها معاكم بالعسل الحر والمكسرات. هذه درناها في الناير، كانت معمرة هي صايرة تكمل. وانا رحت شريت ال gruyère كما قلت لكم على التجربة تاع ال fromage. ال gruyère صح مليح، ها غادي ندوقه هنايا دروك معاكم باش نشوف est-ce que gruyère ولا تحضيره. ف finalement ال gruyère لقيته نيشان، بصح غادي نسي نخلطهم. شفت واحد ال youtubeuse سموها ام امجد، وقيله يا ام امجد يا هذيك عاشقة الديكور، هي عاشقة الديكور، شربات كاع les fromages في رحبه ومن بعد خلطتهم وقسمت. غادي بالك نخلط parce que الكوده تحضيره، انا رحت على اساس نشري كوده نيشان على 170,000 الكيلو، ومشي انا دخلت شريت، راجلي دخل شرا وما قراش باللي تحضيره. انا بغيت الكوده الاصلي، هي ساعة ربي ما كتبش في الكو، ماشي بنين اللي كنت نحوس عليه. معليش قدر الله وما شاء فعل، ما خرجتش انا نشري، انا قعدت في اللوطو قلت له روح انت شري بالخف الريح العجز هذه هي. بصح ال gruyère نيشان اصلي. Sinon ال fromage rouge، fromage rouge يدير 3100 تاع la Hollande، وهنايا راهم دايرين هذيك 125 c'est sûr تاني تحضيره، حتى نشريه ونقول لكم. شريت موتزاريلا دوك نخلطهم كاع باش ندير direct fromage نديره واجد مع هذاك اللي نديروه في البيتزا موالفينه. المهم سمحولنا على الفوضى، حنايا دايرين كيما هكا. هذه هي العائلة، باش تكون عائلة يلقى فيها شوية فوضى، شوية زكا، شوية تواق، شوية. هذه هي الام الجزائرية، نترباو كيما هكا، نبغوا غير نزقو. هذا هو الكوده اللي قلت لكم عليه. انا ما عجبنيش، كاين اللي غادي يعجبه، كاين اللي يجيه normal، كاين اللي انا ما عجبنيش. انا اللي كنت ناكله كوده تاع بصح ماشي هذا. واللي بغات تشريه يساعدها تشريه، وقيلا شريه 140 وشي حاجة ولا 150 ولا مانيش عاقلة كاع، ما لقيتش ال bon باش نوريكم. المهم فايت 140,000. ولا ال gruyère شرينا normalement واحد فيه 70,000، واحد فيه فايت 100,000، واحد 120,000 هاكا. الموتزاريلا دير 40,000 normalement، 39,900 ولا 39,000، المهم 40,000 على 1000 ناقصة. زدت شريت قهوة خاطر كنت شارية غير 3 قهوة خطرة اللي فاتت، وشريت هذا الشاي الكبير كمل لي، تعرفوا كي بنين هذا. وتاع الخوخ ما لقيتهش، ويا لا ما لقيتش تاع الخوخ. المهم كيما راكم تشوفوا كيما قلت لكم. والدجاج كنت شاريه اللي وريته لكم الخطرة اللي فاتت، وكان راجلي قطعه لي ودرته في ال congélateur. وفضلا وليس امرا نعاود ونكرر، وقرزيه بح، ديروا لنا j'aime، ديروا لنا commentaire شباب، قولوا لنا شراه خاص لتحضيرات رمضان، شراكم ديروا، ديروا لنا commentaire، معليش غير قلب غير نقطة، خلوا التفاعل شوية، تفاعلوا لنا، ربي يجازيكم بكل خير، وان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا، ويدخل ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين، وتفرحوا كاع، ان شاء الله تعيدوا كاع. وقاع تاكلوا ان شاء الله، وقاع ترحموا، وان شاء الله رحمة ربي تنزل علينا. وهنايا جبدت ال congélateur كاع حطيته، كنت نشوف شي راه فيه شا ما راهش فيه. Normalement pour le moment ما غاديش نزيد نشري الدجاج، ça y est اللي عندي نطيب به، من يكمل نزيد نشري، خاطر ما غاديش نكلبو، رانا مكلوبين. وهنايا كان مطرفه اللي كنت دايرته كاع مجمد، وكان عندي الكبده اللي شريتها تاني خطره اللي فاتت، شريت كيلو وعاود انا شريتها كيلو ب90,000 عند هذوك تاع الدوله في بلاطو. صحاب وهران يعرفوا بلي في بلاطو، تاع بلاطو اللي مقابل la gare. كان الدجاج 32,000، ما شريتهاش جديد، انا شريتها mais كان 32,000، دروك هي مقاطعه وقيله. وشريت الكبده كانت 90,000. ومن بعد ماما عاودت عيطت لي كما قلت لكم، ومن بعد ماما عاودت عيطت لي قالت الكبده ب80,000، هي زدت شريت كيلو ونسيته عندها. معليش الا كلاوه بصحتهم، ماشي خساره في ميمتي، ولا تفكرناه نعاود نجيبه. احنايا ناكلو بزاف كبده انا وراجلي، راجلي يبغي كبده، انا نموت على الكبده تاع الدجاج، خاطر نديرها بالشحم نشويها، خاطر المهم نبغوا الكبده تاع الدجاج لا غالب. Des fois نديرها في البوراك، دوك ان شاء الله الا قدينا ولا حيانا الله وان شاء الله ربي يوفقنا نديرها لكم في البوراك. حنا نديروها في البوراك، نديروها ب la sauce، نديروها مع la purée، نديروها مع الاودي، المهم كاع les recettes سيناهم بالكبده. المهم ان شاء الله غير الصحه، يدخل علينا غير بالصحه والستر ان شاء الله. اخوتنا تاع المغرب ما يكون عندهم ان شاء الله غير الخير، ام فيضانات. وكما راكم تشوفوا هنا غادي نعاود ندخل هذاك الدجاج في ال congélateur ونشري بالك اللحم هاد الخطره، ما نشريش الدجاج، نسيي نشري طرف تاع بقري هذاك المستورد ولا نشريو اللحم. حنا هنا عندنا des fois يجي السوق بالجمعه الجمعه، داك النهار لقيت اللحم تاع الخروف، ماشي تاع خروف، هو باين بلي تاع رخله، معليش صح رخله ولا خروف انا مش باين ندير به. المهم البنه تاع اللحم كان غير 150 في الكيلو، تسمى الواحد ينجم زعما يزير على روحه ويشري كيلو ولا يشري كيلو ورطل ولا يقول له وزن لي 200,000، parce que هذا الميزان راه électrique تشري على حسابك. باينه بلي ما غاديش ناكل 200,000 في خطره، باينه غادي نقسمها غير انا وراجلي. ورمضان شتو تحسبوا روحكم غادي كلشي تاكلوه و finalement ما تاكلوا والو. وهنايا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله، دمتم في رعايه الله.